السلام عليكم. اوكي، انت عاوز تكون يوتيوبر في سنة 2024. ايه اللي انت هتعمله؟ في الفيديو ده انا هقول لكم على 10 مجالات في صناعة المحتوى، في منها اللي صعب ولكن مقابل ما هو صعب ليه دخل عالي، وفي منها اللي سهل ولكن مقابل ان هو سهل مش بالضروري هيجيب لك دخل عالي. وبين هنا وهنا في معادلة انت ممكن تظبطها في ال10 مجالات داخل عالم صناعة المحتوى اللي ممكن تثير اهتمامك، وانت ممكن تاخد الخطوة دي علشان اخيرا تبقى صانع محتوى في سنة 2024. الفيديو ده بالتعاون مع يانجو بلاي. بكل بساطة ما هو يانجو بلاي؟ هو سوبر اب الاول من نوعه في العالم العربي، دول الخليج ومصر. خدمة ترفيهية مدعومة بالذكاء الاصطناعي، افلام، مسلسلات، اغاني، العاب، كل ده موجود جوه تطبيق واحد. وعلى فكرة لما تفتكر ان يكون في حاجات كتيرة موجودة في مكان واحد هتحس بقى ان هي ليها حاجات غريبة ومفيش تركيز في شيء معين، فاكيد الحاجات دي هتكون عشوائية. لا، الحاجات اللي انت بتحبها، الحاجات اللي فعلا جيدة متجمعة في مكان واحد. مهما كان ايه اهتمامك في الترفيه هتلاقيه موجود على تطبيق يانجو بلاي. تقدر تنزله دلوقتي من الرابط اللي موجود في الوصف وتستخدمه مجانا لمدة 60 يوم. موجود على اندرويد، موجود على الاب ستور، وبرضه لو فتحت التلفزيون بتاعك تقدر تنزله عليه. وبعد كده لما تعمل اشتراك تقدر تدخل معاك في الاشتراك 4 افراد، يعني عيلتك الكامله، كل واحد كده يقعد ويستمتع بيانجو بلاي باشتراك واحد. ولو انتوا شفتوا الوجود بتاعه في اماكن كتيره ده السبب، علشان فعلا هو التطبيق الترفيهي من كل النواحي، بل اكثر من ترفيهي في بعض الاحيان. جربوه من الرابط الموجود في وصف الفيديو. وشكرا ليانجو بلاي اللي دعمهم في الفيديو. ودلوقتي من غير رغي كتير خلينا نتكلم على 10 حاجات ممكن تنجحك على اليوتيوب سنة 2024. رقم 10 للناس اللي ضميرهم ميت، للناس اللي مش عايزين يحطوا شغل نهائي، للناس اللي فعلا عاوزين يساهموا في ان الحياة على الانترنت عامة تكون أسوأ. هو انك ممكن وبكل بساطة تعمل محتوى باستخدام الذكاء الاصطناعي. موضوع جدا بسيط، هتدخل على الذكاء الاصطناعي المفضل ليك شات جي بي تي الاشهر وتطلب منه يديلك افكار فيديوهات. تاخد السكريبتات اللي شات جي بي تي هيكتبها لك، بعد ما تعمل تكست تو فويس هتجيب فيديوهات استوكات وتحط الفويس اوفر ده عليها وتفضل سبام تنزل فيديوهات. انا ليه بقول النوعية دي؟ علشان للأسف النوعية دي أثبتت إن فعلا ممكن تجيب مشاهدات، ما يعتمدش عليه نهائي. والسبب اللي أنا مخليه جزء من النقاش بتاعنا علشان أقول لك إن فعلا أنت ممكن تأبيوز السيستم بتاع صناعة المحتوى، وده شيء سيء، وأنا أضمن إن هو إن شاء الله هيتصلح قريب. بس لحد دلوقتي في سنة 2024 هو لسه ما تصلحش. وايوه هو يعتبر وسيله لحد عايز يدور على نجاح بشكل او باخر على منصه اليوتيوب. فيوتيوب ارجوكم صلحوا المشكله دي. اوكي، المنصه دي ما ينفعش تكون مليانه محتوى مش معمول ببني ادم، ركزوا في النقطة دي بالله عليكم. نسيبنا بقى من رقم 10 بقى ونروح للحاجات اللي نتكلم فيها بجد دلوقتي. وبالنسبة للطريقة اللي انت هتبدأ تنشر بيها المحتوى ده وخطة النشر عامة هعرفكم ده بس في آخر الفيديو. في الأول خلينا نتكلم على أنواع المحتوى، وفي آخر الفيديو هعرفكم ايه هي أفضل طريقة للنشر في سنة 2024. رقم 9 Study with me. في ظاهرة بدأت شهرتها في نواحي آسيا عند كوريا وكده. الشعب الكوري شعب بيقضي وقت كتير وهو بيتفحت في الدراسة. من هنا اتولدت جانرا او نوعية من الفيديوهات، وهي نوعية الفيديوهات اللي بدل ما انت تقعد تذاكر لوحدك بكل بساطة، يعني تعالى نذاكر مع بعض، نحط لنفسنا جدول مذاكرة معين ونفضل يعني ماسكين لبعض كده، فاهمني؟ او بنشجع بعض. الشيء ده مثبت ان اي حد في الدنيا لما يكون في شخص بيهولد هيم اكاونتبل او باصص من عليه كده او او مراقبه بيعمل الشغل احسن. فمن الاخر الشخص اللي مثلا في ثانويه عامه او في جامعه وعنده مذاكره كتيره، او واحد عنده شغل كتير جدا ومش قادر يخلص الشغل ده، ساعات بيدور على شخص يقعد معاه وهما الاتنين يقعدوا يشتغلوا مع بعض. من هنا تطلع نوعية الفيديوهات بتاعت ستادي وذ مي. الحاجة بقى اللي بتخلي الفيديوهات دي ناجحة بشكل مش طبيعي هو علشان المدة بتاعتها بتكون طويلة بشكل مش طبيعي. ده علشان في ناس كتيرة بيكون عندهم جلسات مذاكرة طويلة بشكل مش طبيعي، وبرضه في ناس بيكون عندهم جلسات شغل طويلة بشكل مش طبيعي. يعني انا مثلا في ساعات سيشن المونتاج بتاخد لها 8-9 ساعات في نفس واحد، فاهمني؟ ببريكات صغيرة جدا. فما
ومادام في العالم بتاعنا في ناس عندهم الكثافه بنت اللذينه دي من الحاجه اللي لازم يخلصوها، اوقات بيفضلوا ان يكون في حد قاعد معاه. وما تتوقعش ان نوع المحتوى ده هينجح في البدايه، لا، ممكن الموضوع ياخدك شهر، شهرين، 3 شهور لحد لما واحد من الفيديوهات دي يضرب. وبعد ما يضرب ممكن تفضل مكمل ومكمل ومكمل. ولكن النوعيه دي من المحتوى هي ايوه تعتبر نوعا ما سهله وما بتاخدش اي شغل علشان تعمله. بالعكس انت ممكن تستغل الموضوع ده كحجه لنفسك علشان تخلص شغل حقيقي، فبس هتصور نفسك وبتاع وتقوم رميها على اليوتيوب. ولكن في المستقبل انت مش تقدر تحول القناه دي عشان تعمل منها محتوى تاني فعلا انت عاوز تعمله. فوانس ان انت بدات في الموضوع ده اعرف ان هو بس هيكون للموضوع ده وملوش اي تطور، والدخل المادي اللي هيجي ليها هيكون مش مضمون. في فيديوهات ممكن تضرب بشكل مش طبيعي عشان الواتش تايم بتاعها عالي والناس تقعد تتفرج، بس مش مضمون. رقم 8 هيبدأ بقى نوع المحتوى اللي بيتعمل يصعب سنة، ولكن من الناحية التانية برضو الفرص الربحية أعلى سنة، وهو محتوى المراجعات بكل أنواع. شوف أي شيء أنت مهتم فيه وشوف إذا كان في سوق لمراجعة هذا الشيء. بمعنى أنت شخص مهتم بالشاي، أنت بتحب الشاي، اعمل مراجعات عن المشروبات. ما بهزرش، بتكلم بجد. ايوه هيكون في سوق لده مضمون. انت شخص مهتم بالكوره، اعمل مراجعات على ماتشات الكوره، مفيش ابسط من كده. واظن ان السوق بتاع ده يعني واضح للكل. انت شخص مهتم بالكتب، اعمل مراجعات للكتب، برضو دي ليها سوق كبير جدا. لان الفكره ان الشخص يكون مثقف دي حاجه مرغوبه عند العالم كله، فلما يطلع شخص يلخص الثقافه دي ويديها في كبسولات مصغره، ده شيء الناس بتفضله وبتروح عشان تتفرج عليه. اعمل مراجعات للانمي، اعمل مراجعات للافلام، اعمل مراجعات للتكنولوجيا. كل حاجه انت فعلا عندك راي فيها وتقدر تصور الراي ده بشكل جيد، روح. مش هتخسر اي حاجه في ان انت تجرب الشيء ده. ازاي بقى حاجه زي كده يجي منها فرص ربح قدام؟ فرص الربح هنا مش هتكون معتمده بس على الفلوس اللي انت ممكن تعملها من على اليوتيوب. الحاجه الكويسه في مراجعه الشيء ان الناس اللي بتعمل الشيء ده ذات نفسه هيكونوا عاوزين يتواصلوا معاك علشان تراجع الشيء بتاعهم هم. لو نروح لعالم التكنولوجيا مثلا، شركات كتيرة بتكون معتمدة على الناس اللي بتعمل مراجعات للمنتجات بتاعت التكنولوجيا، فاوريدي هيكون عندك مصدر دخل في ان الناس دي تبعت لك الحاجه بتاعتها ببلاش. الكتب في دور نشر كتيره هتتواصل معاك ان انت تعلن ليهم، هيكون في ايفنتات كتيره ليها دعوه بالكتب، معرض بالكتاب الى اخره، هيكونوا طالبين ان انت يكون ليك وجود هناك الى اخره. كل دي فرص كتيره. في السينما، في الانمي، تطبيقات كتيره بتكون طالبه ان انت تسلط الضوء على الشيء اللي بيتعمل ده. فعلشان كده المحتوى بتاع مراجعه الشيء بيكون ليه فرص كتيره خارج اليوتيوب. المراجعه السطحيه ما بتعيش قدام. خلي يكون عندك راي واضح، وخلي الراي ده يكون بتاعك انت، وما ينفعش اي حد يروح مكان تاني علشان يقدر ياخد الراي ده. لو انت هتعمل مراجعه لكتاب، ما تلخصش الكتاب وتمشي، لا، لخص الكتاب بطريقتك، قول رايك في الكتاب بطريقتك. خلي المشاهد يطلع من الفيديو وهو بيقول انا شفت رأي فلان الفلاني عن كذا، ما شفتش كذا بس النسخة المصغرة منه. غلط كبير جدا، والناس اللي بتاخد المسار بتاع بس التلخيص بشكل سطحي ما بيعيشوش لقدام. keep that in mind. رقم 7، اي حاجة ليها دعوة بالاكل. انا عندي مشاكل اخلاقيه كتير جدا مع المحتوى بتاع الاكل، ممكن تشوفوا الفيديوهين اللي انا عملته عن الموضوع ده عشان تعرفوا اكتر. بس يفضل سوق الاكل في العالم العربي كبير بشكل مش طبيعي، فلو انت عندك اي شيء تقوله ليه دعوه بالاكل you're good، انت تمام، امورك الطريق اخضر قدامك، روح. وانا مش هعلق هنا صراحه ولا هدي نصايح لان انا ما عنديش حاجه اقولها. رقم 6، دي انا كان نفسي يكون عندي قناه من الحاجات دي. هي قناه تعليميه عن نيش معين. فلنقل ان انت بتعرف تعمل كودينج، او انت بتعرف تصور فيديو، او انت بتعرف تمنتج، او انت بتعرف تبروديوس اغاني، او انت نجار، او انت حداد. المهم ان انت عندك حرفه معينه انت يعني بتمارسها بقالك فتره طويله وبتعرف تعملها.
ممان انت ليه ما عملتش قناة يوتيوب لحد دلوقتي؟ انت بجد في كمية فرص عمل وفلوس بتضيع عليك بشكل مش منطقي. مهما كانت ايه الحرفة بتاعتك، طالما ان انت فعلا متمرس وبتعرف تعمل الحرفة دي، حالا تبدأ قناة يوتيوب بتشرح فيها الحرفة بتاعتك دي بتمشي ازاي. الجمهور لنوعية القناة دي بيتقسم الى 3، كل واحد من دول هيفتح لك مصدر دخل جديد. لو انت عندك حرفة معينة بتعرف تشتغلها، رقم 1 الناس اللي اوريدي عاوزين يتعلموا الشيء ده بقوا جمهور اساسي وهيحضروا معاك من اول فيديو جاهزين. الجمهور رقم 2 هو الشخص اللي مش مهتم فعلا بالحاجة اللي انت عاوز تعملها، ولكن هنا تيجي السر بتاع المهنة. احنا كبشر بنحب الشخص اللي بيحب الشيء اللي هو بيعمله. هعدها مرة تانية، احنا كبشر بنحب الشخص اللي بيحب الشيء اللي هو بيعمله. فلو انت فعلا بتحب ان انت تعمل كرسي، او ان انت تقضي وقت كتير في ورشة العربيات بتاعتك، او مهما كان ايه الشيء، طالما بتعمل الشيء ده وانت فعلا بتحبه، هيجيلك ناس وهتتفرج عليك، لان الطاقة دي كتير بيدور عليها. وتالت جمهور وده الأهم، هو الجمهور اللي بيدور على حد يعمل الحرفة دي أساسا. شخص عايز يشطب الشقة بتاعته، هوبا لقى حد على الانترنت بيعمل محتوى عن تشطيب الشقق، وشاف ان عنده ارقام كتيرة، وشاف اسلوبه في الشرح بيبين ان هو شخص فاهم، فيقوم مكلمه ومش هيتناقش معاك كتير في السعر بتاعك، علشان انت اثبتت انك فعلا بتفهم في الحرفة المعينة اللي انت بتعملها. فمهما كانت ايه هي الحرفة دي، حالا تروح تعمل قناة تعلم كذا الحرفة بتاعتك او النيش بتاعتك معايا. ضن. رقم 5 ودي مخصصة اكتر للناس اللي نوعا ما عندهم جمهور ما بيتابعهم. بمعنى انا لاحظت في السنين الاخيرة، وانا كنت متوقع الشيء ده، ان الناس اللي عرفوا يبنوا جمهور على منصات تانية ما قدروش يترجموا النجاح بتاعهم ده على مكان زي اليوتيوب، لان الجمهور بتاع اليوتيوب بيختلف على الجمهور بتاع التيك توك، الجمهور بتاع الانستجرام، وهكذا وهكذا. مش معنى ان انت ناجح في انستجرام ده معنى ان انت تكون ناجح على يوتيوب او في المحتوى الطويل اللي الناس فعلا بتقعد وبتكون عاوزة تشوف حاجة يعني مترتبة كده هو على مدة طويلة كده هو، وفيديو يعني 16:9، فاهمني؟ يعني ان انت تترجم نجاحك على اليوتيوب مش دايما بيكون سهل. فالجزء ده مخصص للناس دول اللي هم نوعا ما عندهم ناس بتتابعهم، بس عاوزين ياخدوا الناس دول ويجيبوهم على المنصة الجديدة دي اللي هي اليوتيوب. نوع المحتوى اللي انا ارشحه هو النوع اللعبي، او النوع اللي مبني على تير ليست. من الاخر انت هتروح للجمهور اللي موجود عندك وهتخلي الجمهور جزء من المحتوى اللي انت بتعمله. فمن الاخر المحتوى اللي انت بتعمله هيكون بطريقه او باخرى عباره عن لعبه مستمره بينك وبين الجمهور، ومع الوقت ده هيتطور. ايه بقى اللعبه دي؟ هي هتعتمد على الشخص ذات نفسه اللي هيترجم المحتوى ده او اللي هيعمل المحتوى ده. لو انت واحده بتعملي محتوى ميك اب على انستجرام، ومره واحده عايزه تنقلي الجمهور اللي عندك على انستجرام ده على اليوتيوب، تقدري تدخلي في تحديات مع الجمهور، هم يطلبوا منك اشياء، وانت الاشياء اللي هيطلبوها دي هتنفذيها في فيديو يوتيوب. او انت شخص بتعمل محتوى سكتش كوميدي على الانستجرام كده، هو بتعمل فيديوهات اللي بتضحك اللي هي السريعه بتاعه انستجرام اللي كله بيحبها، فانت مش عارف ازاي تترجم ده في محتوى طويل حبتين، فهتستخدم الجمهور بتاعك تخليه يساعدك مثلا في كتابه سكتش كامل على اليوتيوب. والفكره من الفيديو اللي تنزل على اليوتيوب ان الفيديو ده مكتوب بمساعده البرودكاست تشانل اللي موجوده على الانستجرام بتاعك، فهمني؟ اللي هي بطريقه او باخرى انت بتعرف الناس اللي متابعينك ان يا جماعه انا عملت محتوى على اليوتيوب بمساعدتكم انتوا، فانت تضمن ان الناس دول هيروحوا عشان يتفرجوا على المحتوى الطويل، فده يساعدك في بدايه النوع الجديد من المحتوى اللي انت عاوز تقدمه. وما دام انت اخدت الانيشال بوش دي هتقدر تكمل قدام ببساطه. المحتوى بتاع الالعاب جيد جدا على اليوتيوب. رقم 4، ودلوقتي هتلاقونا داخلين على انواع المحتوى اللي انا شايفها صعبه، واللي انا شايفها ان يعني لو انت مش في دماغك قوي فكره صناعه المحتوى، ال4 اللي جايين مش هيفيدوك جدا، لان دول الثمرات بتاعتهم ما بتلاقيهمش قريب، لا عايزة لهم مدة طويلة جدا عشان تقدر تستمتع بالثمرات دي. رقم 4، قناة مبنية على شخصية. قليلين جدا في عالم صناعة المحتوى
اللي يكونوا قادرين يعملوا اللي هم عاوزين. ليه؟ علشان من اول يوم وهم حطوا الفكرة دي داخل الناس اللي بتتفرج عليهم، او حطوا الصورة بتاعتهم على الانترنت ان انا شخص هعمل اللي انا عاوز اعمل. دول اللي بيسموا personality type channels، اللي هو من الاخر انت رايح تتفرج على فلان الفلاني، مش رايح تتفرج على محتوى كذا، او رايح تتفرج على المحتوى العلمي ده، او رايح تتفرج على المحتوى بتاع الكورة ده. لا لا لا، انت رايح تتفرج على الشخص، فانت هتكون متابع الشخص ده مهما كان هو بيعمل ايه، لان انت بنيت ثقة معاه على مدار السنين. فعلشان كده بقول ان الموضوع ده بيكون صعب. فنوع المحتوى اللي انت ممكن تبدأ بيه لو انت عاوز تكون شخصية على اليوتيوب، ممكن تبدأ بمحتوى قصص، ممكن تحكي قصص موجودة عندك. ده لو انت عندك حاجة فعلا تقولها. على فكرة النوع ده من صناع المحتوى هو من الاخر مش هينفع لو انت ما عندكش حاجة تقولها. فلو انت ما عندكش حاجة تقولها، يبقى الافضل ان انت تكون داخل نيش معينة. لو انت ما عندكش نيش وفي نفس الوقت ما عندكش حاجة تقولها، صعب ان انت تنجح على المدى الطويل او حتى المدى القصير، فاهمني؟ فلو انت فعلا عندك قصص معينة عايز تحكيها، او انت بتعمل بحث كتير على الانترنت فبتحب تدخل جوه عوالم غريبة على نظريات مؤامرة وهكذا، او تدور في ملفات من الماضي او نظريات في المستقبل، او افتح الكاميرا وارغي. بجد المحتوى ده كل ما يكون بسيط كل ما يكون كويس، كل ما يكون رائع. ليه؟ لان الناس ما بتجيش علشان او لا، هما بييجوا علشان الشخصية. ودي في منتهى الأهمية، ودي جدا جدا صعبة ان هي تتطبق قدام. ولو حافظت عليها لمدة طويلة وفضلت صادق مع نفسك في الشيء اللي انت بتقدمه، هتوصل لمرحلة ان انت فعلا تكون واثق من نفسك ومستريح انك تشغل الكاميرا وتتكلم عن الحاجة اللي فعلا انت عاوز تتكلم عليها، عشان انت عارف ان في ناس هتيجي وتتفرج، لانهم من الاخر بيجوا عشان يتفرجوا عليك انت. كل الناس اللي قاعده تتفرج، شكرا على مشاهدتكم ووصولكم للنقطه دي من الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك على الفيديو لان ده فعلا بيساعد. نكمل ونروح لرقم 3. عارفين الجمله بتاعت دراما سيلز؟ الدراما بتبيع، الناس بتحب الدراما. لا، انا ما بقولكش تبدا قناه عن الدراما، ده شيء سيء جدا، وده شيء انا بالنسبه لي يعني شايفه ان هو وحش. هو ايوه بينجح، بس لا، ما تعملش. انت ممكن تعمل الشيء المثير للاهتمام اكتر، وهي قناه ليها دعوه بالاخبار. من انجح النماذج في عالم اليوتيوب شخص زي فيليب دي فرانكو. ربما فيليب دي فرانكو ما يكونش من اول الاسامي اللي بتيجي في دماغك لما تفكر في يوتيوبر مشهور، ولكن لو هنتكلم بجد من ناحيه استمراريه ومن ناحيه اعداد وارقام مشتركين وارقام فيديوهات لسه مستمره لحد دلوقتي، فيليب دي فرانكو بجد من انجح النماذج على اليوتيوب. وايه البرنامج اللي هو بيعمله؟ برنامج اخبار بس. ايه الاخبار اللي حاصله في العالم كله متلخصه في حاجه زي 10 دقايق. اتفضل ضن، ولا مونتاج كتير ولا شغل كتير ولا سكريبت ولا اي حاجه، انت بس بتعلق على اشهر الاخبار في اليوم. ايه المفتاح هنا؟ ان انت تكون مستمر، بس ده كل اللي مطلوب، ان انت تفضل كونسيستنت. فبجد لو دي حاجه تهمك، او انت شخص مهتم بالاخبار، او انت دايما كل يوم بتحاول تعرف ايه اللي بيحصل حول العالم، يكون حلو جدا ان انت تبدا من غرفه نومك برنامج بتلخص فيه الاخبار للحاجه اللي انت مهتم بيها. ممكن تكون اخبار سياسيه، اخبار رياضيه، اخبار عن الاغاني وعالم الراب whatever it is. لو انت فضلت مستمر في ده لمده طويله وبتعلي من الجوده بشكل مستمر، مضمون. رقم 2، خلي بالكم بقى معايا عشان دي فيها يعني هي خطر، تمام؟ الخطر بتاعها عالي، وارد ان هي تفشل، ولكن لما تنجح هي هتنجح بشكل مش طبيعي. اللي انا بتكلم عليه في رقم 2 هو هنلخصه بأعلى بادجت انت ممكن تصرفها لعمل فيديو يوتيوبي. اعلى بادجت ممكن. وعلى فكرة مش بالضرورة ان انت هتصرف على العمل ده ان هو يكون اكتر حاجة كرياتيف. لا، مش بالضرورة ان هو يكون كرياتيف، بالعكس ممكن تكون فكرة مهروسة اتعملت 5000 مرة في اليوتيوب الأجنبي. كل اللي انت بتعمله ان انت هتاخد نفس الفكرة دي، بس الفكرة دي في الأصل عايزة لها صرف كتير، فانت هتصرف كتير فيها، ولكن مقارنة بالحاجات اللي موجودة في السوق هتبان ان هي مصروف عليها. وليه انا بقول ان النوع ده من المحتوى هيكون فيه ريسك كبير؟ لانه هينجح فقط لو انت خزنت منه فترة. مش من المنطقي ان انت تقدر
كل كام يوم تنزل فيديو، وفي الفيديو ده انت معاك فريق عمل كامل وكاميرات كتيرة، وبتنزل تغطي قصص في اماكن مختلفة، وبتشتري معدات وبتعمل تجارب و الى اخره. مش منطقي ان انت تقدر تعمل ده في خلال كم من يوم، بس انت لو قدرت تعمل ده لمدة 6 7 8 شهور وما تنزلش اي حاجه، تفضل مخزن بتاع 10 20 حلقه جوده مش طبيعيه، وتبدا تنزلهم بشكل اسبوعي، انت ضمنت النجاح. ليه؟ لان انت على طول مره واحده بتبان انك مختلف عن كل اللي موجود حواليك، واول لما تبان ان انت مختلف عن كل اللي موجود حواليك بتكسب ثقه من المشاهد، فالمشاهد بيرجع علشان يتفرج كل اسبوع، لان هو عارف ان انت بدات هنا، فاكيد المره الجايه هتعلي، واكيد المره الجايه هتعلي، واكيد المره الجايه هتعلي، والافكار هتتجنن اكتر، والصرف هيبان اكتر. العائد المادي مش هيجيلك في البدايه، هيجيلك بعدين، عشان كده ده يكون استثمار وفيه سنه خطر، فنخلي بالنا منه. ورقم 1، تعمل لك رياكشن تشانل يا اسطى. خلي بالكم في فرق بين قناه رياكشن وقناه كومنتري، بقى ده بالنسبه لي من وجهه نظري. لو شخص بيضيف حاجه على قطعه المحتوى اللي هو بيتفرج عليها، حتى لو حاجات انا ما اتفقش معاها، فلا، هو قناه كومنتري محترمه زي الفل. انما لو انت بس قاعد تتفرج على فيديو على الجنب كده. طيب يا رجاله، النهارده عندنا محمود، مش عارف هو ليه بيشرب البتاع اللي هو بيشربه، انا مش عارف، شفطه معدن دي في ايه؟ بعدين هو ليه بشكله عرقان كده؟ ما مش عارف، انا ما بيغسلش وشه ده قبل ما يصور، مش فاهم في ايه. هو بيرش في دقنه بقى. غريبه دي. وبس يا اصدقائي، بالنسبه لي دول اكتر 10 مجالات لليوتيوب لو انت لسه هتبدا في سنه 2024 من الحلو ان انت تلقي نظره فيهم، او لو انت اوريدي عندك قناه على اليوتيوب وعاوز ايه كده تكسبيرمنت هنا وهناك، ممكن تجرب في حاجه من دول. بالنسبه لي انا شايف ان اكتر خطه ناجحه لنشر الفيديوهات في الزمن اللي احنا عايشين فيه دلوقتي هو ما يعتمدش على كمية الفيديوهات على قد ما بيعتمد على الفيديو الواحد مدته قد ايه. فلو انت تقدر تخلي الفيديو بأطول مدة ممكنة، وفعلا المدة دي تكون مليانة محتوى، اعمل ده. حتى لو الفيديو هيوصل لك ساعة، لو الساعة دي فعلا مليانة محتوى خليها ساعة، مفيش مشكلة. انما لو الفيديو مدته 10 دقايق و5 دقايق من ال10 دقايق دول انت ما بتعملش اي حاجة، بس بتحاول تمط الفيديو، فلا، احسن لك خلي الفيديو 5 دقايق. من ده يا معلم مرتين في الاسبوع لو تقدر، لو ما تقدرش مرة واحدة في الاسبوع زي الفل. بالنسبة للمحتوى القصير ما تخصبش الموضوع. لو انت شايف ان انت تقدر تنتج محتوى قصير بيمشي مع الرؤية بتاعتك في نوع المحتوى اللي انت عايز تقدمه، اعمل ده. لو انت شايف ان هو ملوش لازمه ما تعملش ده. فكره ان انت تقطع الفيديو ال10 دقايق بتاعك وتعمل منه 10 ريلز صغيره و10 فيديوهات قصيره، دي ما بتنجحش، بالعكس دي بتعمل فيضان من النوتيفيكيشنز اللي بتيجي للناس اللي بتتابعك، فقيمه النوتيفيكيشن بتقل شويه. فالايديل يكون قطعه واحده من المحتوى الطويل الدسم زائد قطعتين او 3 من المحتوى القصير اللي فعلا بيضيف حاجه. واهم شيء في الليله دي كلها ان انت فعلا تكون مقتنع بالشيء اللي انت عاوز تقوله للعالم. لو انت مش مقتنع، حتى لو لقيت نجاح، النجاح ده مش هيستمر، مستحيل ان هو يستمر. وبس، شكرا على مشاهدتكم، وصلكم لنهايه الفيديو. الفيديو الجاي هو فيديو الواحد اشتغل عليه لمدة طويلة جدا، فهنسيب القعدة الحلوة اللي احنا عاملينها، يعني هو الستايل اليوتيوبي القديم ده، وهنكمل في المحتوى الوثائقي اكتر. فايوه، اتاكدوا ان انتم مشغلين التنبيهات عشان اول لما ينزل الفيديو ده يوصلكم على طول، واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. سلام.